المرض. اي والله. وعبد الله توعد الناس تنام بعد اي والله اني بين يوم اخلص والله اني ارقد. قول ان شاء الله. ان شاء الله. اذا ما رحت للسجن. لا وراح السجن رقدت. اي والله رقد. ترى والله اني واصل الانسان لابد ينام في اليوم يا فهيد انت وعبد الله من 6 ل 8 ساعات على الاقل. الا ساعتين وبس تكفي. يقول احد اللي من نام نومه والله ما ارضي حتى ساعتين. ها؟ احد اللي من نام نومه بكمه. ايه. ونومي وعيني تخم النوم ساعه وتخطيه. واحد اللي من عاش رزقه على امه ورزقي على اللي ما يتلقى شعيحيه. يا سلام. هذا يقول بندر بن سرور رحمه الله عليه. رحمه الله عليه. فالنوم والله العظيم نحن من يوم جينا هنا وانت ما تقطع من النوم؟ ما رقدت 5 ساعات سوء. لا. اي والله 5 ساعات ورا بعض متواصله. لا والله مستحيل. تعاني من شيء يا فهيد انت؟ يا اخوي انا نومي خفيف ولا رقدت ما شاء الله عليهم. واحد يقول خشمه واحد من هنا تقول اني في ساحه تفحيط. والله ما تقول اني في غرفه نوم. بس ما هقيتك كذا تسلم اخوياك. والله لا اسلمهم على الشخير اسلم الحاهم. والله العظيم ليش تحلف طيب؟ سلمهم. اذا خربان خربان والله لا اسلمهم. والخبز روح هناك عندك لك لينزي. ابشر طال عمرك ابشر. والله يعني منو اكثر واحد يا فهيد يشخر صدره؟ اللي جاب سريري. زعل بالله قول فهد. يلا 10 دقائق. قول فهد رقدت اليوم. يلا. انا رقدت اليوم. والله ما رقدنا كلنا يا رجال. خلاص عبد الله بيضبط خبز. اسأله رقدت الله لا اليوم. عبد الله خلاص كنسل الانتاج. في خبز ولا زين؟ انا في خبز بر. يلا شوي. يلا توكل على الله. بيطول. والله عبد الله ذا فنان. ابشر بالساعة. خلاص خليه يجيب خليه موجود. يجيب خبز. بس سوي انت. لا دائما تبغى نشوف خبزك؟ بيطول خبزه والله. ها؟ بيطول خبزه. لا مو مطول بس اذا هو بيجيب يفكنا في الخبز. خلاص بيجيب خبز. بيجيب ها؟ من وين بقاله؟ ايه. ابو خالد عاد فينا ما يزين. سعد قول فهد نام اليوم. فهيد نام اليوم؟ لا وش اللي صحانا؟ والله طال عمرك في الجهه اليسرى عندي في واحد ما شاء الله عليه. من هو اكثر واحد يشخر يا شباب؟ من هو اكثر واحد يشخر؟ بدون ذكر اسمه ليه يعني الشخير اشكاليه؟ يا رقدت تقول جنبي عفريت. اصوات تحس انه وايد نازل من عقبه. على كل تعشيقه. تركي قومه مرتين يبي يسكت ويعود يرقد ويشاطر. لا يقول واحد يقول ثاني يرد عليه بصوته. طرب دورة شفت يوم يجي فرقة. فيها مراويز فيها. لا احنا ما نسمع اغاني. اسمع ما ادري. انا وهاكم منك انا. الله يشوف الشاب. والله ذيك سلم. مراويز هنا طرب من هنا طرب والمغني يجيك شغل يعني الحمد لله من بعد الله. بروح اجيب فايل. والله ما يجي اجيب فايل لا ما نبغى فايل. 10 ريال. رشت. لا اجل وثرنا بجلسه. وثرنا عندنا يا اهل. وثرنا يعني اثرنا. لا وثرنا يعني لا بد منه. شيء لا بد منه. قد وثرنا. شيء لا بد منه من جلسه في العريش. تشوف المطر وتشرب شاهي. الله بشر. واحمد بعد المطبخ. بعد المطبخ. اي والبث على السجن احنا نجلس. الله بس اذا كنت انا مسجون لا مو حلو. لا بالعكس هذا من اسعد الايام. من اسعد الاوقات. ايش صار على الايدام شباب؟ احنا خلصنا. والله ظهر ونقلب شوك هذا انا اثق فيكم صراحه. جاهز. بس انا ما اثق في الفريق ذا. ليه؟ ما ادري احس انه صدقني بتاكل شيء سوني فوق